اطلعي اطلعي شوفي الوزير مشكلة وحلاوة أنا مع الشيخ سامي عامة. يسلم هالتم، يعطيك ألف. لول. قه قه. أسعد الله أوقاتكم. كنت بالجامعة حلوة ولا زلت حلوة؟ أشبك شي عم تتغزل بأختي؟ مقهورين مني. إذا أنا سكسي شو بعمل؟ في شيء أجرأ إنه أنا بشلح ثيابي على المسرح. أف أف أف. ما تتحمس كثير، ما رح تشوفك. حبني وفكر شوي. سلم على ليلى. حديث البلد الخميس 9:30 المساء على MTV.